باقله بدين صار حاضر. باقله بدين، هذا باقله بدين مالتنا، واحنا مشهورين به ان شاء الله. شيء كلش طيب الصبحيات للريوق. هاي باقله بدين، هذا باقله بالدهن وخبز، يعني نقطعه بالسكينه. واكو ناس يحب مفلس، انا افلس له مني، اذا يحب مفلس افلس له. هاي باقله ماله شوف هاي ممروت ما شاء الله. ما شاء الله. هاي بس اهل كركوك يحبونها، يعني ما يحبونها مفلس. هو انا بالبداية جبت الباقله بدين الكركوك، ما سويت تفليس، فتعلموا على هذا، والف عافية عليهم. وهاي عندنا زيت زيتون، عندنا اكو واحد ما ياكل دهن، هاي زيت زيتون، هاي زيت زيتون، وما زيت الزيتون كلش طيب. هاي طلبات واحد ما يحب هاي الزيت، بس وهاي بيض عليه. اول مرة شوية نحرق عليه دهن، شوية دهن عليه. هاي كلها على الطباخ حتى شنو واحد يشوف شلون باقي بدين تحضير مالته. باقي بدين كلش طيب، وعنده مفلس همينه، بس اهل كركوك متعودين على هذا. وين الحب ماله؟ هو باقي بدين تقريبا ممرود. هاي قدام عينك فوق ابيض. يا بسم الله، انا كل اكل هسه يقول بسم الله، سبحان الله، انا متعلم عليه. اول مرة اخلي يريد بيضة واحدة، يريد بيضة، بس البيض مفيد للصحة، دائما انا اخليه زايد. وهاي باقي بدين. وهنا عندنا نومي، قبل كان اكو نارنج، هسه ماكو نارنج. وهذا شو اسمه وشي طيب وحلو مرتب. والف عافية. والف عافية. وهاي باقي بدين. ايش قد سعر هذا الماعون؟ هاي معون 4000. والله انا اتمنى يصير غرام رخيص حتى ابيعه ب 2000. عسى انا فيك. الفلوس ما يهمني والله، اذا ايش قد ينطي انا بحياتي ما زاد الواحد على السعر. الله ينطيني يسعدك. 1000 دينار اخذ من عنده خير وبركة. عسى ايدك. عيوني بالعافية. أيه. وين عنوانك في كركوك؟ ما يحتاج عنوان، انا مشهور بكركوك، بس تعال عامر فطور. بس عامر فطور صباحي راح يجيبونك هنا. عيوني لك. شكرا حبيبي. الف عافية عيوني. والله لحم ممرود مرض بعبع بعبع. هاي بابا السوبر. ما شاء الله. لا ممرود شيء عجيب وخرافي. عيوني لك. احنا التشريف للغالي بس. عاشت ايدك حبيبي. الف عافية عليك. الله لا يزغرك. والله تستاهل مي العين.